والصلاة والسلام على معلم الأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. انتم جميعا وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. بارك الله في هذه القرية ورجال هذه القرية ورجال الجمعية الشرعية، وأسأل الله العلي القدير الذي جمعنا في هذا المكان الطيب المبارك في هذه الصحبة الطيبة المباركة أن يجمعنا مع الحبيب صلى الله عليه وسلم في الجنة إن شاء الله رب العالمين. أولا حيا الله هذه الوجوه الطيبة المباركة في هذه القرية الطيبة المباركة، ورزقني وإياكم الإخلاص في القول والعمل، وسدد خطانا جميعا إن شاء الله. أولا بارك الله في أخونا الكريم أفاض علينا على هذه الكلمات الطيبة العطرة المباركة، ونحن هنا أبناء الجمعية الشرعية في خدمة هذه الأمة وخدمة المسلمين وخدمة الفقراء والأيتام. وإخواننا بارك الله فيهم في الجمعية الشرعية الرئيسية في القاهرة يجلسون ويفكرون في صالح خدمة هذه الأمة، خدمة هذه الأمة المحمدية التي قال فيها رب العزة سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس، كنتم خير أمة أخرجت للناس. فالحمد لله رب العالمين الخيرية في هذه الأمة إلى أن تقوم الساعة بإذن الله تعالى. بارك الله فيكم جميعا. جئنا لكم من قوله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال صلى الله عليه وسلم: مثل المسلمين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد. نحن جميعا نشعر بألم الفقير وألم المحتاج وألم المسلم. هكذا لابد أن يكون المسلم لابد أن يكون إنسان إيجابي يشعر بمن حوله، يشعر بالمسلمين. فنحن جينا هذه القرية لنطبق هذا المشروع الطيب المبارك من مشاريع الجمعية الشرعية، ألا وهو مشروع تربية رؤوس الماعز، تربية رؤوس الماعز. ونحن نعلم الحديث الذي رواه النبي صلى الله عليه وسلم أنه جاءه رجل من أهل الحاجة، جاءه رجل من أهل الحاجة يسأل ويقول: أقول يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فما كان من الحديث صلى الله عليه وسلم أن يرينا وأن يرشدنا كيف نتعامل مع المسلم وكيف نحيي فيه العمل وهمة العمل حتى يفيد نفسه في المجتمع ويكون إنسان صالح في هذه الأمة. فما كان من الحديث صلى الله عليه وسلم أن وظف نظر إلى هذا المسلم وأراد أن يوظف طاقات هذا المسلم، وصنع بيده الشريفة قدوما له وقال له: اذهب واحتطب. الحديث المشهور الذي رواه الحبيب صلى الله عليه وسلم أن رجل من أهل الحاجة جاء للنبي يطلب حاجة، يريد بعضا من المال أو يريد حاجة. فما كان من الحبيب صلى الله عليه وسلم، ولكن كان رد الحبيب صلى الله عليه وسلم يعلمنا كيف نتعامل مع المسلم، كيف نتعامل مع الفقير. وظف طاقات هذا الرجل وصنع له بيده الشريفة قدوما وقال له: اذهب واحتطب، تعلم كيف تجني ثمار عمل يدك. فما كان من الرجل إلى أن ذهب واحتطب، وجاء بعد فترات وتغير حال هذا المسلم وأصبح إنسانا نافعا في المجتمع. فمن منطلق هذا الحديث جئنا لهذه المحافظة الطيبة، محافظة السوهاج، وبالأخص قرية القطاف، لنطبق هذا المشروع، نقوم بعمل أبحاث ل50 أسرة داخل القرية، 50 أسرة، ونعطي لكل أسرة 4 رؤوس من الماعز. ووجدنا ان الماعز يعني احنا لو تكلمنا وقلنا مثلا بقر او جاموس يعني كبير على الاسر الفقيره تحتاج اكل، واحنا عارفين دلوقتي ان الاكل غالي، البرسيم والعلف والكلام ده والسد. فاحنا بدانا المشروع الصغير على اساس برضه نعلم اخونا المسلم كيفيه العمل وكيفيه ان هو يهتم بنفسه ويكون انسان ناجح في الحياه ويكون انسان ناتج في المجتمع. فبدانا بمشروع الماعز، وجدنا ان الماعز بيولد مرتين في حوالي 3 مرات في السنتين، 3 مرات في السنتين. ممكن يجيب الواحدة 2، ممكن يجيب 3، ممكن يجيب 4. فقلنا مشروع الماعز ده احسن مشروع، ولكن احنا نختلف عن جمعيات اخرى، عن اي مكان اخر نختلف. احنا نأخذ نشتري الماعز ونوزع الماعز على الاسر المستحقة، ولكن مع المتابعة، متابعة للجمعية هنا في قرية القطاف، ومتابعة بالطريقة من
ما نتركش المشروع كده وخلاص ونسلم ونمشي، لا زي الناس الثانيه، لا، انما احنا نتابع المشروع، نتابع الاسر، نساعد الاسر في الاكل والشرب، نساعدها في العلاج البيطري، نساعدها في كل شيء، حتى ان احنا بنشتري النتاج. يعني احنا بعد ما نسلم الاسره الاربع رؤوس وراهم مواليد، نيجي بعد فتره بعد المواليد ما بتكبر احنا بنيجي الجمعيه الشرعيه وبنجمع الاسر وبنشتري منها النتاج اللي هو الخدمه بتاعتهم، وبنزيد عن السوق 50 جنيه. يعني احنا نشتري النتاج ونزيد عن السوق 50 جنيه، يعني لو كانت ب 300 ناخدها ب 350، ولكن احنا بنحط اسعار عاليه جدا لان هو المشروع اصلا لانماء الفقير وارتقاء الفقير. ولكن احنا برضه في نفس الوقت مش عايزين الفقير يروح السوق ويتبهدل مع التجار وده يشتري ويبيع فيه، ولكن احنا لا، احنا نيجي على الترابيزه ونجيب فلوسنا معانا بعد فتره ونشتري النتاج ونزيد عنا 50 جنيه، وبناخد النتاج ده تاني ونوزع برضه في بلاد ثانيه على اساس برضه مجانا للفقراء. فالحمد لله رب العالمين. يعني المشروع حاليا عندنا 24 وحده في محافظه السويس، 24 بلد فيها ماعز ما شاء الله. يعني اخر بيع كان بحوالي 153,000 جنيه، اشترينا من الاسر ب 153,000 جنيه و950 جنيه اشتريناها من الاسر، حتى بلغ ان الاسر احد الاسر باعت ب 3,350، احد الاسر باعت ب 3,350، وده مبلغ طيب للاسره تفك زنجتها وتفك الفتي. فالحمد لله رب العالمين المشروع طيب ومبارك برضه بفضل الله سبحانه وتعالى وجهودكم واهل الدعاء اهل الخير، وربنا يبارك فيكم ويجزيكم خير وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.